بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. إيه هي دمعة الفرح هلي، لأن هذا اليوم من أغلى وأزكى وأنقى أيام السعادة. أشرف لك التحايا مزجاه، هنيئا لك بزوج من الدين ترتشف وأسرة من الأخلاق ترتشف. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. صفني بالغلو يا لائم، فلقد عزمت على تلخيص أشرف من لوحة الحياة، فوجدته متنا لا يغتنى عنه ولا يختصر. فما وسعني في ذلك إلا عنونت هذه الكلمة بعنوان فرائد الرجال في رجل فريد. محبك أبو عبد العزيز العمر. Thank you.
صورته بيصير مشكل كأنه الصوت كان دايم. هيك رجال سلم الرجال. صورة صورة على الطاير سريع. أشرف خل إذا جئته يوما لتسأله أعطاك ما ملكت كفاه واعتذر من تعرف عليه أعلن كسبه وربحه فتم الإبداع يطول اليوم لا ألقاك فيه وعام نلتقي فيه قصير.